يابا جوردن بلو لذيذ وكريسبي وشكله يخبل. تابعونا. اول شي نجيب صدر دجاج وراح نسوي له باتر فلاينج، يعني شنو؟ نحطه على التختة وندخل السكينة من النص، نقصه ونفتحه بس ما ينفصل عندنا. باعوا شلون صار؟ شوية شوية نفتحه، ترى صار عندنا باتر فلايد صدر دجاج. هسه راح نجيب نايلون نخليه على التختة، نقصه، بعدين نرجع شو نسوي؟ نخلي عليه شوية رشة مي، ونخلي فوقاه صدر الدجاج، وهمنا نرش صدر الدجاج بشوية مي بارد. ليش؟ حتى هاي من نخلي قطعة ثانية من النايلون ونجي نضرب بيه صدر الدجاج يزحلق على النايلون وينفتح بكل سهولة وما يشقق عندي. جهة العدلة مال الشاكوش راح نشبعه كتل لصدر مال الدجاج إلى أن ينفتح عندنا ويصير كلش خفيف. كل ما كان خفيف كل ما كان أحسن، بس حاولوا لا تخلوه ينشق. بين شوية وشوية أخلي إيدي فوق صدر الدجاج وأشوف يا هي المكانات العالية، أكفخها كفختين بالشاكوش، أرجعها بمكانها. باعوا شلون صار؟ كلش خفيف ويخبل. هسه جاهز لللف. نشيل قطعة النايلون، رشة زينة من الملح، مهمة هاي كلش، ورشة زينة فلفل أسود. بالوسط راح نخلي قطعة مرتديلا، أي نوعية تحبوها تشتغل. وراها نخلي فوقاها سلايس جبن. ما يكفي هذا الجبن، دقيقة خلي أجيب بعد جبن. أدي هذا الجبن بالشمع رهيب. راح أقصقصه وأشيل من عنده كمية زينة، بس دير بالكم هذا الشمع الأسود ما ينوكل. أخلي كمية داخل الجوردن بلو، وراح أخلي فوقاه قطعة ثانية مورتديلا. هسه ايش راح أسوي؟ راح أشيل الأطراف مال النايلون وأدخلها لي جوا. هاي 1، هاي 2، 3، 4. وهسه راح ألزمهم كل الأطراف وأفرهم وأسويها على شكل طوبة وأضبها كلش قوي. كل ما أقوى كل ما أحسن. وهسه راح أخذها أدخلها بالثلاجة تقريبا نص ساعة حتى تلزم نفسها وما تتفلش. هسه راح نسوي صوص الفطر. راح استعمل نص بصلاية أقصها بالنص، أشيل القشر مالتها، وبعدين هسه أرجع أخليها على الوجه وأسوي لها شرايح خفيفة، بعدين قصة من النص من فوق، قصة من جوا. وهسه راح أثرمها كلش ناعم. باعوا شلون صارت؟ تخبل. فص ثوم ضربة ضربتين، نشيل من عنده القشر، وهسه طق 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 راح نقطعه كلش شرايح خفيفة. توب. تقريبا 6 إلى 7 فطرايات كبار راح أشيل من عندهم هذا العود الطويل وأقطعهم شرايح خفيفة، مو كلش خفيفة ولا كلش ثخينة، حتى بس شكلهم يطلع حلو ويستوون عندي بسرعة. طاوة حارة أخلي بيها زبدة أكيد، لأن شنو بدنا نطبخ أكل فرنسي. لو نخلي زيت زيتون يمكن الإيطاليين يكفرون بينا، هم بلا شي دا يكفرون بالبيتزا الشاورما مالتنا. نخلي البصل رشة صغيرة ملح، نقلبه يمنى يسرى بالزبدة إلى أن يصير لونه شفاف. هسه راح أخلي الفطر رشة صغيرة ملح، رشة صغيرة فلفل، وأقلبه يمنى ويسرى إلى أن لونه شوية يصير على ذهبي. هسه نسوي حفرة صغيرة بالطاوة ونجيب شوية زبدة. أوف، هاي شنو سويت؟ يلا ما حد شاف. خلي زبدة بالنص، وبعدين نرجع نخلي بيها الثوم، نطبخها هيك وحدة بحيث ريحته كلها تطلع. وبعدين أخير شي نخبط كل المكونات سوية. وقبل ما أخلي الكريمة راح أشيل كم قطعة فطر حلوة هيك مرتبة. لا هاي عندي مشقوقة راح أرجعها ما أريدها، حتى هاي أستعملهم ذولا بالتزيين. كل المكونات استوت، النار على حرارة وسط، أضيف نص كوب كريمة وأبدي أخلطها كلش زين بحيث كل المكونات والنكهات تتجانس. راح أجيب البلندر، أخلي كل مكونات الصوص بالبلندر، وإذا أحسها شوية ثقيلة راح أخففها بشوية حليب حتى ما تصير كلش دهينة. هسه دا أبرش لها برشة صغيرة جبن بارميزان، ما عندكم أي نوعية جبن تشتغل. وهسه راح نضربها ضربا مبرحا بالخلاط إلى أن يصير قوامها كلش كريمي وناعم. دقيقة بالله خلي أذوقها. تخبل، بس شنو يراد لها رشة صغيرة ملح. رجع الغطا، ضربة ضربتين، ذوقها مرة ثانية. لك عمي توب توب توب. راح أخليها بالكوب مال الميكرويف. باعوا القوام سموذي مال مشروم، هذا سموذي خبل. راح أنزل كل قطرة من البلندر هاي الكوب مال الميكرويف حتى من أحب أحميها راح أحميها بسهولة. هسه راح نجيب 3 كاسات. الكاسة الأولى أخلي بيها طحين وأخلي بيها رشة صغيرة ملح، رشة صغيرة فلفل. الكاسة الثانية أخلي بيها بيضة، والكاسة الثالثة أخلي بيها فتات خبز أي نوعية. أنا إذا أستعمل فتات خبز ياباني اسمه بانكو بريد كرام. هسه راح نجيب الجوردن بلواية ندخلها أول شي بالطحين. طبعا هاي الشغلة شوية تعبانة وتوسخ الإيدين، بس شو نسوي؟ تستاهل هاي الأكلة. نلوثها كل الاتجاهات، نرجع نشيلها نخليها بالبيض، نلوثها همين كلش زين، وندخلها فتات الخبز. لازم نغطي كل الجهات تطلع شي رهيب. حتى أقلي الجوردن بلو، السباتولا مالتي أخليها شوية بالزيت حتى ما تلزق عندي. أشيل الجوردن بلو أنزله على كيف بالطاوة، لا تقلوه بحرارة عالية، خلوه حرارة وسط ويستوي على كيفه. وش نسوي؟ نجيب خاشوقة كبيرة ونسوي له بيستينج.
نشيل زيت ونخليه على الوجه، نشيل زيت ونخليه على الوجه حتى يتحمر ويصير عندنا نفس اللون من كل الاتجاهات. هسه راح نعطيه قلبة صغيرة، نجيب المحرار مالتنا ونشيك الحرارة الداخلية مالته، راح اشوف استوى لو ما استوى. والله لا ما استوى، لازم يوصل تقريبا 70 إلى 75. تدرون شنو؟ راح اشيله وادخله فرن حرارة 180 10 دقائق يستوي من الداخل ويطلع عندنا توب. الدجاج لازم يستوي 100%، ما يصير ناكله نص نستوى. 10 دقائق راح اطلعه ونشوف شلون الحرارة مالته من جوا. اوه بسم الله. الله علونه، شنو يخبل، شنو فد شي. خليني اقيس الحرارة مالته. بسم الله، تشوفون وياي 64 65 73. جيد. نشيله ونخليه على كلينكس، واكيد هو حار لازم رشه صغيره ملح. ادري خلينا ملح هوايه بس هو لازم طبقات، نخلي له احنا طبقات من الملح. وهسه راح نبدي ببناء الطبق مالتنا. نجيب شويه صوص مال مشروم نخليه باسفل الطبق وشويه نفتحه على شكل دائره. نجيب بطل الفيلم اللي هو الجوردن بلو ونخليه بوسط الصحن. الله قنبله هذا. وكلاوات العيد راح نخليها هسه اللي هي هاي الفطور شلناهم بالملقط وحركات وترتيبات نسويهم على شكل دائره. هسه على قصة الايطاليين راح اخلي شنو؟ رشات خفيفه زيت زيتون اكسترا فيرجن، بس هيك عناد. برشة صغيره جبن بارميزان. ايوه ابالك ثلج. هسه شنو راح نقصه؟ بسم الله. اوهوي طلعوا. شوفوا من جوا شلونه فل استواء فل. هسه نزل جوا، ناخذ شويه صوص. بسم الله. حاره. انت شنو يا جوردن بلو يا هذا؟ فد شي يا جماعه الصوص هذا والدنيا مقلوبه. طيب طبعا يا جماعه هذا الجوردن بلو نقدر شو نسوي؟ نجهزه قبل يوم او يومين ثلاثه حتى اسبوع ونجمده همينه، نلوثه بالفتات مال خبز ونخليه بالثلاجه او بالفريزر يطلع فد شي توب. عندكم عزيمه شغلات. الصوص مال المشروم نقدر نسويه قبل بجدة 3 ايام. ويا جماعه من تقلون الجولدن بلو لا تخلوه بدهن كلش غزير بحيث يطوف بعدين يتفلش يتفكك كلياته، فخلوه بشي بحيث يقعد عليه هيك وزيت حواليه، وابقوا شيلوا زيت خلوه فوق على الوجه. هاي مهمه. حاولت انه اسويه بالزيت بلا ما ادخل الفرن صراحه ما تحمل، قام لونه يتغير بسرعه والداخل مالته قسته بالثرمومتر بعد ما وصل 75 او 70 هاي السوالف. فانجبرت انه اشيله اخليه بالفرن على حراره 180 تقريبا 10 دقائق. وصلت عندي الحراره الداخليه ممتازه وبقى عندي هذا القشر نفس اللون ما تغير. فاذا تريدون تسووها بس بالزيت فقط صغروها للقطعه، يعني تقريبا سووا هيك ربع قطعه راح يستوي عندكم اسرع ويطلع همينه يخبط. اهم شي تاخذون وياه صوص. تقدرون مو الا تقلوه همينه، تقدرون فقط تبخوه بخه بسيطه بالزيت وتدخلوه بالفرن يتحمر. هاي تحبوه شويه صحي. يابا شكرا للمتابعه، ان شاء الله حبيتوا هاي الاكله. في مال الله.